مباراة المصري والرجاء في بورسعيد، مباراة انتهت بالتعادل السلبي 0-0. فريق الرجاء وافد جديد للدوري الممتاز، نتمنى له التوفيق ويمثل محافظة مطروح. المصري لابس التيشيرت الابيض والرجاء لابس التيشيرت الاصفر. كريم ذكري كابتن فريق النادي المصري مع كابتن فريق نادي الرجاء، بقى اعذروني لسه مش عارف اسماء لاعيبه نادي الرجاء. احمد الشناوي هو كمان، محمود عبد الحكيم، محمد محسن ابو جريشه، عاشور الادهم. جماهير النادي المصري موجوده في ملعب المريخ بتتابع ماتشات النادي المصري. يا رب الامور ترجع لمصر بقى طبيعيه، ونبدا يعني نرجع تاني، والمصري والاسماعيلي والاهلي والزمالك والاتحاد والجونه ومصر المقاصه في الفيوم، غزل المحله في اسكندريه، القناه في اسماعيليه، يعني الامور ترجع بقى ونبدا نسترجع تاني بقى يعني حبنا لكره القدم ومتابعتنا للماتشات، ونقعد نهزر مع بعض ونشجع هنا ونضايق هنا. يعني الحاجات دي افتقدناها بصراحه الفتره اللي فاتت. يعني عايزين نتفرج بقى على الكره المصريه، وعايزين جماهيرنا يعني ان شاء الله تنسى بقى اللي فات وتهدى والامور تمشي بشكل كويس. طبعا هي محمود عبد الحكيم وحركاته في نص الملعب بيغير اللعب الناحيه الثانيه، لكن حارس الرجاء بيطلع يمسك الكوره. دي اجزاء من المباراه انتهت التعادل السلبي 0-0. شكل فريق الرجاء يعني داخل الدوري الممتاز مع الحاج سعد الصندوق عاملين شغل كويس مع كابتن ايمن المزين كمان المدير الفني، ودي فرصه ضايعه لنادي الرجاء. فشكلهم يعني بيتعادلوا مع النادي المصري في بورسعيد، يعني شكلهم فرقه كويسه وعاملين استعداد كويس لبدايه الموسم ان شاء الله. نتمنى لهم التوفيق، مش عايزهم يبقوا مجرد فريق يصعد الى الدوري الممتاز وينزل السنه اللي بعديها على طول. زي ما احنا قلنا في بدايه الحلقه هيكون معانا بعد شويه محمد زيكا لاعب النادي الاسماعيلي. لا خلينا نتابع شويه لقطات كده برضو نوري جماهيرنا لقطات من مباراة المصري والرجاء. محمد محسن ابو جريشه مهاجم النادي الاسماعيلي طبعا، وتليفونات بني سويف انضم للنادي المصري مع كابتن صبري المنياوي مدير الفني، كابتن حمام ابراهيم، كابتن سيف داوود نجم النادي المصري هو المدرب العام. واحده من محمود عبد الحكيم حلوه قوي فوق العارضه. كابتن سيف داوود المدرب العام للنادي المصري، وكابتن حمام ابراهيم كانوا طبعا لعيبه مميزه جدا. كابتن سيف داوود ده من احسن اللعيبه اللي انا شفتها في النادي المصري، وكان انضم فتره لنادي المقاولين وزميلته في نادي المقاولين، لعيب كويس جدا وشخصيه محترمه جدا. نتمنى له التوفيق بقى في مجال التدريب. مع الكابتن حمام ابراهيم طبعا لاعب خط وسط النادي الاسماعيلي السابق، برضه كان من اللعيبه المميزه كده، كان بيفكرنا بريفالدو كشكلا وكطريقه اداء داخل الملعب. بورسعيد طبعا مشتاقه لعوده كره القدم، واللي هي تشوف النادي المصري مع محمود شاكر عبد الفتاح كمان اهو الظهير الايسر شايفه في ناحيه الشمال لابس رقم 3. يعني النادي المصري كل لاعيبته رجعت له تاني. وهنا مدير الفني لنادي الرجاء كابتن ايمن المزين اعترض على حكم المباراه، كان عايز ضربه جزاء لفرقته. يعني يا جماعه الحاجات دي كلها بسيطه جدا. الماتشات الوديه يعني مش عايزينها بقى يعني نبدا الموسم كده من غير اعتراضات، والامور تمشي وجماهيرنا تساعد على عوده النشاط الرياضي. مش عايز تعصب، مش عايز جماهير المصري او اي جماهير في مصر يبقى فيه تعصب. ماتشات من غير جماهير، مش عايز اشوف بقى الفتره اللي جايه اللي نقول هنقتحم لو الامن ما دخلناش هنقتحم ونبدا السيناريو. نلتزم معلش نستحمل شويه لغايه ما الامور تستقر في مصر، الموضوع الاستفتاء يخلص، هنخش زي ما وعد اتحاد الكوره ولجنه الانديه ان الدور الثاني، ووزاره الداخليه يعني وعدوا ان الدور الثاني هيكون بجماهير. فنتمنى يعني جماهيرنا تلتزم ويعني مش عايز اقول يخافوا على مصلحه البلد او مصلحه الانديه، لا انا عارف ان جماهيرنا مخلصه لانديتها، بتحب انديتها، الشباب عايزين ومتشوقين يرجعوا الملاعب، لكن الظروف الامنيه بتحتم اللي احنا نلعب الماتشات اللي جايه او الدور الاول بدون جماهير. احنا طبعا شايفين اللي بيحصل في بعض الجامعات المصريه والمظاهرات اللي في بعض الاحيان ملهاش لازمه والمشاكل، فطبعا الامن المصري مش عايز يكون في مشاكل في الدوري الممتاز. هنشوف تقرير عن مباراه المصري والرجاء، وبعدين هنستقبل محمد زيكا لاعب النادي الاسماعيلي. الحمد لله الفرقه ماشيه بخطه ثابته. يمكن عندنا ماتش النهارده بنلعبه مع الرجاء، ده اخر ماتش تقريبا قبل ماتش الزمالك، بس الحمد لله احنا بنطمن الجمهور وبنطمن كل الناس ان احنا ان شاء الله باذن الله هيبقى في مفاجاه في ماتش الزمالك.
الجهاز الفني تعب معانا، الاداره تعبت معانا، كله بيساند بصراحه، الجمهور كله بيساند على قد ما بيقدر. فاحنا برضو على قد ما نقدر ان شاء الله ان احنا برضو هنوصل الجميله دي للناس او للجمهور بالطريق اللي هو شغلنا في الملعب، بالاداء في الملعب، مش اللي هو الكلام وخلاص ان فرقه المصري راحت تلعب الزمالك وخلاص. مساعدين على فكره كويس جدا وعاملين الف حساب لنادي الزمالك، لان طبعا نادي الزمالك نادي كبير وانت عارف الماتشات دي بتبقى ماتشات صعبه. احنا بنتمرن ونعمل علينا وبنلعب ماتشات وديه، والنهارده ماتش كويس مع نادي الرجاء، ان شاء الله نكون استفدنا منه وان شاء الله نعمل حاجه كويسه قدام نادي الزمالك ان شاء الله. كان نفسنا نكسب النهارده، فرقه كويسه، فرقه الرجاء عامله مباراه كويسه جدا. لسه صاعدين الدوري، كان نفسنا نعمل نتيجه كويسه النهارده ايجابيه، بس يمكن الشوط الثاني كان فيه ايجابيه اكتر من النتيجه، الروح اللي كانت في الملعب، فيمكن ده استعداد قوي طبعا لمباراه الزمالك ولاعيبه نادي الزمالك، ونادي الزمالك مش غريب علينا طبعا، لعيبه معروفه، لعيبه كويسه طبعا، ويمكن يعني كل ما الوقت بيقرب الاستعداد بتزيد. في طبعا عندهم نقاط قوه طبعا، ان شاء الله باذن الله نقدر نوقفها، وباذن الله ربنا يكرمنا ان شاء الله في الماتش ونحقق مكسب باذن الله. الحمد لله احنا ساعدنا كويس الفتره اللي فاتت، واكيد الناس كلها الحمد لله سعيده بان الدوري ان شاء الله يبدا يعني. الحمد لله الجهاز الفني مركز مع الفرقه كويس، واللعيبه نفسها تحس ان في نسبه تركيز كبيره يعني، عشان خاطر ان شاء الله يعملوا حاجه كويسه للنادي المصري وجماهيره ان شاء الله. نستنى احنا بس نجتهد ونعمل اللي علينا، وان شاء الله التوفيق بتاع ربنا في الاخر يعني. الحمد لله احنا ماشيين بصوره كويسه، خدنا مباريات كبيره مع النادي انبي مع سموحه ومع الحرس ومع الاهلي، فالحمد لله الشكل العام للفرقه بدا يبين لنا الاطار العام اللي هنبدا نشتغل عليه الفتره الجايه. فرقه الاتحاد طبعا فرقه كبيره واسم كبير، ونتمنى ان احنا نظهر بصوره كويسه تشرفنا احنا كجهاز، وتشرف اداره نادي الرجاء، وتشرف محافظه مطروح كلها ان شاء الله. احنا اللي شفناه من اول ما جينا بورسعيد ترحاب من كل الناس، حتى الاولاد الصغيرين في الشارع، بنزلنا السوق الناس بتقابلنا مقابله كويسه، الجمهور قابلنا مقابله كويسه، اداره النادي المصري من اول ما نزلنا بورسعيد ومش سايبيننا، اداره النادي المريخ برضو قابلونا مقابله كويسه جدا. فانا شايف ان في ترحاب شديد جدا، الناس بتحاول ان الامور ترجع لنصابها العادي، وربنا يسترها وتكون بدايه ان شاء الله. احنا كمان مستعدين كويس، وكابتن ايمن جايب لعيبه كويسه قادره انها تواجه اي حد، ففي الملعب ما فيش حاجه اسمها فرقه كبيره وفرقه صغيره وفي فرقه طالعه وفرقه في الدوري من زمان، لا هي الكوره في الملعب، اللي هيبقى كويس هيكسب، واحنا مش هنبقى ضيف شرف باذن الله، وباذن الله هيبقى في نتائج كويسه جدا، والمباراه هتثبت باذن الله، بس اهم حاجه ان الدوري يرجع زي ما وعدونا، وعايزين نلعب، عايزين الدنيا تمشي. شايف ان احنا عملنا فتره اعداد كويسه جدا، عملنا معسكر وعاملين ماتشات كويسه، كسبنا الاهلي 2-1 عندهم، وكسبنا وادي دجله، وعاملين نتائج كويسه جدا مع فرق الدوري الممتاز. وعلى استعدادنا يعني احنا هنلعب الاتحاد اول ماتش ان شاء الله، فاحنا مستعدين كويس، عاملين نتائج كويسه جدا واحنا يعني داخلين الدوري ان شاء الله ان احنا نظهر بشكل كويس، نظهر بشكل جيد ان شاء الله يعني. عملنا معسكر في مطروح، عملنا معسكر في القاهره، ولعبنا اكتر من 15 ماتش دوري ممتاز، وكنا عاملين نتائج كويسه، ويا رب بس الدوري ان شاء الله يوم 25 ان شاء الله كده يتلعب، وان شاء الله مساعدين ماتش الاتحاد، ماتش فرقه محترمه برده مساعد الله. عملنا ماتش مع النادي المصري، اخر ماتش في الدوري الممتاز كان النهارده، زي ما انت شايف طبعا جمهور على اعلى مستوى وفرقه محترمه جدا، واستفدنا احنا برده استفدنا، وعايزين الكوره تمشي كده والدنيا تبقى كويسه. اكيد في فرق كبير يعني، السنه اللي فاتت الدوري ممتاز به والسنه دي ممتاز الف، في فرق شاسع يعني. اولا طبعا فرقه الرجاء ديت فرقه يعني الحمد لله يعني عامله سمعه كويسه في مصر بحالها، نشأة النادي لغايه دلوقتي، والاداره ديت عندها طموح للصعود، وعندها طموح ما تبقاش ضيف شرف في الدوري، لا يبقى ليها وجود، ويبقى تعمل حاجه في الدوري باذن الله، وهنثبته باذن الله نكون الحصان الاسود زي ما يعني ملقبين بالاسم ده من الدوري ممتاز به، وان شاء الله ممتاز الف، وان شاء الله لينا طموح اكتر من كده باذن الله سبحانه وتعالى.